السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجي العقاريه. ان شاء الله خوتي تكون واحد الدار تجارية كاينه في الزاوديه. خوتي اللي كاينه في الزاوديه في التجزئة محفظة، فيها ثلاثة الواجهات، فيها trois façades. الواجهة الاولى، الواجهة الثانيه، الواجهة الثالثه. الواجهة الثالثة ماشي مصوره. المهم في ثلاثة الواجهات، كتشوفوا جوج الواجهات امامكم وعندنا الواجهة الثالثه. المهم جوج كراجات تجاري على الطريق 12 مزافته، وعندها ثلاثة الواجهات. الواجهة كراجات على الطريق 12، الطريق يخرج 10 ويخرج 6. عندها الواجهات كبار تبارك الله، جديده، الدار عاد تفينات تصلحات، داخل finition روعه، فيها ال finition ديالها. في الارض 110، في الطبقة الاولى عاطيه 130 تبارك الله، في premier étage عاطيه 130 المترو تبارك الله، وتجاريه، موقع مزيون في الزاوديه، متيتريه محفظه، permis d'habiter ديالها. الثمن ديالها خوتي 300 مليون. نعم، ثمن 300 مليون مع المفاهمه، راه الثمن قابل للنقاش. ساعتك اللي بغاها 105. وشكرا، السلام عليكم.